سأخذ قليلا من وقتكم. أريد أن أطرح لكم هذه قصتي. ذات يوم ذهبت إلى الحديقة التي فارقت حبيبي فيها، ولما حدث هذا اليوم ذهبت نفس المكان ذهبت إليه، ولما ذهبت إليه رأيت شيئا يلمع كالذهب، ولما رأيت هذا الشيء فذهبت إليه ولقطته ورأيته وتفاجأت في هذا الموضوع. قلت وما هذا وكيف وصل هذا له؟ رأيته وجدت أن هذه السلسلة التي أعطيتها إليها. فدمعت عيني، قررت من عيني ذهبت، سقطت دمعة عيني من عيني إلى الأرض، وقلت يا قلبي لماذا هكذا ولا شيء. وذهبت إلى الخارج، خارج هذا المكان الذي فيه جميع ذكرياتي الأليمة. قلت ماذا أفعل حتى أنسى هذه الذكريات؟ كيف أفعل؟ فعلت كل شيء لكن ليس وجدت أي شيء. وقلت ماذا أفعل؟ وجدت طريقة لأتخلص من الذكريات الخاصة بي، وهي طريقة سهلة لكن مؤلمة. قلت هذا الألم أحسن من الألم القديم. ذهبت وفعلته، وجدت هذا الألم المريح وذهبت إليها ثم لقيته في الجنة. لقيتها إنها ملكة وملاكة، إنها جميلة جدا. ورأيتها قلت يا الله، ما هذا الجمال الذي كنت معه. آخر نظرة بيني وبينه، إيدي بإيده وعيني بعينه، هاللحظة مرت علينا بلم. قالت لا تزعل صدقني، بكرة بنتلاقى بالجنة، لآخر مرة ضمتني بلم. غمض عيوني شوي شوي، دبلت ايدها بالايدي، تركتني وبكيت عيني.